بدأنا رحلتنا في اليوم التاني إلى مدينة صيدا. مدينة صيدا يطلق عليها بوابة الجنوب، واللي ما يعرفش ده تاني يوم ليا في لبنان. واللي ما شافش الفلوج رقم 1 لفينا في بيروت وخدنا تور لذيذة في تقريبا كل بيروت. دلوقتي احنا في طريقنا الى مدينة صيدا. مدينة صيدا تعتبر ثالث اكبر مدينة في لبنان من حيث عدد السكان، وتعتبر اكبر المدن من حيث التنوع السياحي. هنشوف فيها اثار بقى يعني رومانية، اثار اسلامية، اثار في وصلنا على قلعة صيدا البحرية. قلعة صيدا البحرية يعني في بداية مدينة صيدا، هتلاقيها على اليمين. قلعة صيدا البحرية هي قلعة بناها الصليبيين سنة 1200 ميلاديا، يعني تقريبا من 800 سنة، وهي مبنية على جزيرة قبالة السواحل صيدا. طبعا بيربط بين القلعة والبر جسر أو كوزواي طوله 80 متر. أغلب القلاع في لبنان بشكل عام هي قلاع صليبية، بعضها ممكن تلاقي فيه بقايا آثار ونقوش فينيقية. يرجح أن الصليبيين استخدموا حجارة المعابد الفينيقية في بناء القلاع، ومنها قلعة صيدا البحرية. وطبعا ده بيفسر وجود الرموز والأشكال الفينيقية. صيدا كمان معروفة إنها مدينة فينيقية بامتياز، يعني لأنها ميناء تجاري يستخدم من عصر الفينيقيين للتجارة مع الفراعنة كمان في مصر. ده المينا بقى، ده المينا اللي احنا ممكن نكون شايفينه. المينا تقريبا القلعة في وسط المينا. المينا ده كانت بتجيله البضايع بقى من كل البلاد. لو بصينا في اتجاه اليمين هنشوف قبة. القبة دي قبة مسجد فوق الجزء اليمين من القلعة. طبعا يرجع بناء هذا المسجد للحقبة العثمانية. قدامنا على الشمال ده طبعا برج القلعة. طبعا أهم مبدأ في القلاع هي وجود الأبراج اللي بتشوف لمدى أبعد. فطبعا برج سميك، عرضه سميك جدا، مبني من الجرانيت. تمام. طيب المعلومات دي كلها انت المفروض هتعرفها ازاي؟ طبعا دي صور بقى يعني اللي هي في المكان. المعلومات دي كلها قدامك كذا طريقة ان انت تعرف معلومات عن المكان اللي انت بتزوره وتخطط من خلاله رحلتك. اول طريقة هي ان انت تبحث على الانترنت، هتلاقي ناس حاطين مسار رحلات بشكل كامل، فممكن ترسم مسار رحلتك من خلال الناس ديت. الاوبشن التاني انك ممكن من خلال المكان اللي انت نازل فيه، الاوتيل اللي انت نازل فيه، انك تقدر تعرف كل مدينة اهم الحاجات اللي فيها اللي انت تقدر تزورها، وازاي تقدر تستمتع برحلتك من غير ما مثلا ما تقابل اي مواقف بايخة. تالت اوبشن ان يبقى معاك تور جايد، ولازم طبعا تسأل التور جايد اللي معاك يبقى يعني لايسنسد. ولكن انا ما بحبش الموضوع ده. بفضل ان انا اعمل البحث بتاعي على الانترنت وانطلق بقى في رحلتي للاستكشاف الاماكن. عشان كده القناة بتاعتنا اسمها سولو تريب. طيب تعالوا بقى ناخد تور في القلعة من جوه. ده شكل الشبابيك اللي هم كانوا بيضربوا منها السهام على الأعداء أو المهاجمين للقلعة. تعالوا بقى نروح جوه القلعة ونشوف الوضع من جوه عامل ازاي.
يلا بينا. كمان القلعة فيها آثار مملوكية، لأن المماليك وصلوا للشام وحكموا فترة ما في الشام، أعتقد وقت المغول، لأن المغول احتلوا الشام، ولكن بعد هزيمتهم على يد المماليك طاردهم المماليك لخارج حدود الشام. دي بقى الأسلحة اللي كانت الهيفي ويبونز بقى، أو الأسلحة التقيلة اللي كانت بتستخدم في الحروب زمان، المنجنيق والجهاز التاني ده اللي هو بيحمي من السهام وبيستخدم لتسلق الأسوار العالية. دي بقى الشبابيك أو المنافذ اللي كانوا بيشوفوا منها الأعداء وبيضربوا السهام منها وكده. متعة ما بعدها متعة بصراحة، يعني ما يعرفش قيمة الكلام ده طبعا غير الناس اللي اتعلمت ودرست، بيستهويهم الحاجات دي، لأن اللي ملوش حاضر ملوش ماضي، ملوش حاضر ولا مستقبل. ده المينا، شايفين المينا من الشبابيك. موقع القلعة طبعا استراتيجي جدا، يعني كاشف المنطقة كلها. طبعا البرج ده البرج القلعة كان فيها برجين، البرج اليمين باقي نصه تقريبا، والبرج الشمال تم هدمه في احدى المعارك، لذلك هنشوف ان في جزء باقي. احنا دلوقتي جوه الجزء جوه البرج اللي كان على الشمال. صور بقى يعني للصبح بصراحة، يعني فوتو سيشن كده في السريع. بره الجو ما يتشبعش منه، يعني لولا ان الجو كان برد جدا كنت نزلت خدت غطس ولا حاجة في المية دي، بس الجو كان برد جدا يعني. وعن الجزيرة اللي هناك دي اسمها جزيرة الزيبة، وكانت برضو بتستخدم في الدفاع عن القلعة. طبعا المكان كاشف كل شاطئ مدينة صيدا. فيو من هناك تحفة، يعني مكان تحفة فعلا. طبعا احنا بنتكلم عن مكان عمره من عمر التاريخ، يعني عدى عليه الرومان وعدى عليه الفينيقيين والرومان والفرس والفتح الإسلامي، يعني كل الحضارات مرت من هنا يعني. طبعا مش عايز انسى ان انا اقول شكرا لوزارة السياحة اللبنانية، برغم الظروف الصعبة دي الا ان استقبال الناس للجيستس يعني فوق الممتاز. طبعا خلصنا جولتنا في القلعة البحرية. اول ما بنخرج من القلعة البحرية بتعدي الشارع الناحية التانية بتلاقي مطعم ناس كتير رشحتهولي، هو فلافل ابو رامي. فلافل ابو رامي اللي اتقال لي ان ما ينفعش تيجي صيدا وما تاكلش من فلافل ابو رامي. فهنروح بقى يعني ناكل من فلافل ابو رامي، بس مش في الفيديو ده، هيبقى فيه فيديو ان شاء الله لتجارب الاكل، فاللي ما شافش الفيديو بتاع تجارب الاكل يروح يبص على الفيديو تجارب الاكل. طبعا فيديو تجارب الاكل هيبقى دلوقتي. بقى هنروح للسوق القديم. السوق القديم جنب المطعم بالظبط، يعني احنا كل ده احنا لسه في مدخل مدينة صيدا، يا دوبك عدينا الشارع من القلعة البحرية. هناخد بقى جولة في السوق القديم. السوق القديم متميز هو سوق شعبي، يعني سوق شعبي، ولكن انت تقدر تشوف منه بقى ايه يعني طبيعة الحياة هناك عاملة ازاي، وطبيعة الناس اللي هناك.
كمان في اماكن اثريه، يعني اللي في الوش، يعني اعتقد ان في مسجد، هو اللي في الوش ده مسجد بس بيترمم. آه، طبعا دي الاولد مدينه، او المدينه القديمه في صيدا، ودي السوق القديمه. الجامع اللي بيترمم ده جامع فخر الدين المعني البراني، او اسمه المسجد البراني او الجامع البراني. فتعالوا بقى نشوف بقيه السوق، لان الجامع ده بيترمم. وصلنا على خان، ده تقريبا خان الصاغة. فاكهة بقى من كل الأنواع والأشكال، يعني سوق شعبي، سوق مفهوش أي حاجة مختلفة. بس هو ميزة هذا السوق إن هو فيه كل حاجة من الإبرة للصاروخ، وكل حاجة بقى موجودة في حاجة اسمها خان. فهتلاقي خان مثلا اسمه خان الصاغة مثلا، هتلاقي فيه محلات ذهب. هتلاقي خان اسمه خان النجارين، هنعدي عليه. هنلاقي خان اسمه خان الافرنج. فكل مكان موجود في السوق القديم، او كل حرفة او كل صناعة ليها المكان. وصلنا عند متحف الصابون. متحف الصابون يعني ممكن ناخد جولة فيه سريعة. هناخد فكرة عن ازاي كان بيتم تصنيع الصابون في مختلف العصور، بأدوات وبقايا هم لقوها هنا. دي صور بقى لشكل المكان، شكل الأدوات اللي كانوا بيستخدموها. خارجين من السوق القديم وسوق النجارين وسوق الحدادة والكلام ده كله، وكمان جوه في متحف الصابون وكده. خارجين جنبنا كل السور ده. هنروح على خان اسمه خان الافرنج بنفس المكان، يعني بس خرجنا من الاولد مدينة او السوق القديم في السوق القديم، وخلصنا القلعة البحرية، وكلنا كمان عند ابو رامي، ورحنا متحف الصابون. كل ده واحنا لسه في اول صيدا، يعني كمان ركننا في اول البلد، وخدنا طريقنا كله. القلعة البحرية قدامها، كلنا عند ابو رامي، بعد كده مشينا في السوق القديم، دخلنا المتحف الصابون، ودلوقتي رايحين على كنيسة مارن أولى. بص في الزخانيق دي بيمشي توك توك. سيبناك في مصر يا عم، جاي ورانا. ماشي الحال. ده بقى خان النجارين. هنلاقي فيه حاجات صناعة يدوية، تكلفتها طبعا اغلب الادوات الصغيرة دي لما سألنا تكلفتها بسيطة جدا، يعني كلها اقل من $1. ما زلنا طبعا بنتمشى في خان النجارين، سوق النجارين او خان النجارين. كده خلصنا سوق النجارين. ده بقى ده خان الافرنج. بقى خان الافرنج عبارة عن فندق بس على الطراز القديم. بيتكون من طابقين. الطابق السفلي عبارة عن اسطبل للخيول، والطابق العلوي عبارة عن نزل أو استراحة للأمراء. طبعا تم بناؤه في عهد الأمير فخر الدين. طبعا ده طابع العمارة اللي كان موجود في الوقت ده في القرن ال17. طبعا مكان جميل جدا، يعني must visit.
ده الفيو من فوق. خلصنا خان الإفرنش، ودلوقتي هنتوكل على الله ونروح على الجامع العمري. الجامع العمري اللي احنا رايحين له دلوقتي طبعا من اسمه هو مبني على اسم الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. طبعا الجامع العمري بيرجع بناؤه للقرن الثالث عشر، وكان معبد لعبادة الشمس قبل ما يجي الفتح الإسلامي سنة 15 هجريا ويتم تحويله إلى مسجد. طبعا لما نقرأ هنعرف إن الحملات الصليبية لما دخلت صيدا حولت المسجد لحصن وأضافوا عليه أقسام تانية، ولما استردوا المسلمين في عهد صلاح الدين قعدوه كما كان وأبقوا على اسم الخليفة عمر بن الخطاب. للأسف ما قدرتش يعني أخش جوه لأنه مغلق بعد وقت الصلاة، لكن كان لازم ناخد أجيله. كانت التجربة فعلا تستاهل، بس إن شاء الله متتعوض في وقت تاني إن شاء الله.